السلام عليكم حبيباتي غزالتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم جيتكم بوصفة سهلة جميلة جدا لتعطير الجسم، والتي بها راح تستغناو على مزيلات العرق هذه اللي كيميائية، اللي صنعها كيميائي. هي بسيطة، احنا ما عندناش استغناء عن هذه اكيد، ولكن ديما نحاولوا نرجعوا للطبيعة والمكونات الطبيعية، خصوصي انه هذا المكون الطبيعي فيه الشب. الشب يعني معروف بخصائصه، يعني الطبية العطريه التبييضيه كما نقولوا هنا للبشره وهكا. وزيد الشب معطر، يعني شب معطر فيه ريحه المسك، والمسك كما نعرفوا الرسول وصى عليه، ويعني ونعرفوا يعني ريحته المميزة والقوية والهايلة. إذا كان توفر عندك هذا المكون، هذا الشب معطر هكذا يعني يتباع هكا، اللهم بارك. ما كانش عندك أختاه، تقدري تشري شب حجرة عادي ومسكة يعني متوفرة عند العطار ولا العشاب، اشريهم ارحيهم وفي دقيقة يكون عندك شب معطر. الآن نترككم مع مكونات الوصفة. نحتاج إلى قارورة يعني فارغة باش نحطو فيها المكونات. نحتاج إلى crème hydratante من أي نوع يعني تستخدميه انتي، يعني كيما أنا عندي هنا نيفيا، هي crème hydratante شابة بزاف، تعجبني بزاف، عندي يعني حاجة ضرورية. شب معطر ويعني حاجة باش نخلطو فيها، وملعقة وفقط، وهذا نستغناو عنه. يعني كما راكم تشوفوا حباباتي، ناخذ ملعقة من الشب المعطر اللي هو كما هكا، ناخذ ملعقة كبيرة من الشب نضعها في الإناء هكذا، نزيدو شوية معليش، يعني احنا راح نديرو quantité اللي تكفينا، يعني اللي تعطير المنطقة يعني الحساسة، اللي تعطير ما بين الفخذين، او اللي تعطير الابطه تحت الابطين، يعني الاستغناء عن هذه المواد الكيماوية. وناخذ ايضا ملعقة كبيرة من ال crème hydratante، اي كريم. نخلط المكونات جيدا حتى تتجانس. اسمحوا لي خاطر عشان راني حاكمه الكاميرا في يد ونخدم باليد الاخرى، يعني نخلط حتى تتجانس المكونات. هاي قريب تتحكم عندي. كما قلنا الشب عنده مميزات يعني طبية كثيرة، منها التبييض، منها قتل البكتيريا، منها يعني طبي، يعني كما الجروح الاخرين ينقيهم ويطهرهم، مطهر يعني كما نقولوا هنا، ويبيض اكيد، يبيض يعني ينصحوا به بزاف، يبيض المناطق. معروف يعني الشب معروف بخصائصه. والمسكة يعني بدون تحدث، يعني هي بدون منازع، يعني ريحتها شابة بزاف، خصوصي للمنطقة الحساسة. ننصحوا به بزاف العرايس، يعني هنا نبقاو نديرو هنا حتى تتلم عندنا عجينة كيما هكا، او نقدروا نديروها اكثر طرابة. انا ما نشتيهاش تكون طرية بزاف، تصعب من بعد على الجسم باش يمتصها هكذا، خصوصي انه انا بشرتي شوية ما تمتصش يعني بسهولة، نعتقد بزاف البنات كيما انا. alors كيما انتي وعلى حساب جسمك، يعني كي تعرفي جسمك. voilà ولات عندنا شغل كريم. هذه تحكميها تدهني بها المنطقة اللي بغيتيها انتي، que ce soit يعني المنطقة الحساسة او تحت الابطين، يعني ريحتها زكية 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 جدا، وفوائدها يعني جمه. وهكذا نكونوا ان شاء الله استفدتوا. راح نحط انا هذه داخل هذه العبوه وراح نستعملها في وقت الحاجة، وراح تقعد لي طويلا. كما نعرفوا حنا الشب محافظ، يعني مش راح تفسد لي يعني، وكل ما نحتاجها نستعملها. انا هذه حاجة ضرورية عندي نستعملها كثيرا، خصوصي انا ننصح بها المقبلات للزواج يعني ولا العرايس الجدد، ننصحكم بها لفوائدها الجمة. وشكرا، يعني نتلاقاو في الفيديو.